أنا هنا عندي هنايا كنعتبر هنا المقام واحد، إذا سي ان نومبر اون إكريتور فراكسيونير. إذا عندنا 6 سور 1 فوا 7. هذا غادي نكتبو 6 فوا 6، وغادي نجي هنايا وغادي نختزل بار 6. شنو غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا في لو نيميراتور 7 وفي لو دينوميناتور 6 في 1. إذا النتيجة 7 سور 6. دونك جي ريدوي. دونك هاد لا فورم، هاد لو ريزولتا غيبقى فيه ما يتختزل. دونك إريديكتيبل. 21 فوا 3 سور 14 لا ميم شوز. عندنا 21 نقدرو نكتبوها 7 فوا 3. عندنا هنا 3. 14 نكتبوها 7 فوا 2. هنا عندنا 1. دونك جو في ميتيبلي سامبليفي بار 7. ثم فوالا هادشي اللي نقدر نسامبليفي. 3 راها كاينه في البسط، وبالتالي شنو غادي يبقى ليا؟ غادي يبقى ليا لو 3 اي لو 3 لو 2 اي لو 1. دونك 3 فوا 3 est égal à 9. 2 fois 1 est égal à 2. Donc هاد le résultat est réductible. 7 sur 84. 7 sur 84 multiplié par 16. إذا هنايا عاوتاني لا ميم شوز. كنعرف بأن 7 84 هي 16 فوا 4 ou bien non. دونك هنا واش نقدروا نبينو 16؟ داكوغ. دونك هنا ما عندناش 16، وبالتالي هادي شنو نقدر نكتبها انا؟ هنايا عندنا فوا 16. 16 نقدروا نكتبوها 8 فوا 2 نخليوها. هنا 84 غادي نكتبوها دونك غنكتبوها هنا 42 فوا 2. هاد 42 عاوتاني مازال نكتبوها دونك عندنا 7 فوا 6. إذا خصنا هنا نفكو لو ماكسيموم بوسيبل. دونك عندنا هنا 7. هاد الويت حتى هي غادي نكتبوها 4 فوا 2 فوا 2. هنا عندنا 6. 6 هي 3 فوا 2. هادي 6 فوا 7 فوا 2 فوا 1. إذا هنايا دابا غادي نختزل. دونك منين جات هادي؟ هاد 42 هي 6 في 7 42. هاد لو 2 كان عندي، هاد لو 1 كان عندي، عاوتاني هنا 7 كانت عندي، وهاد 8 درتها هي 4 فوا 2 وجوج كانت عندي. دونك كل حاجة راها بلاصتها. دونك غتمشي 7 مع 7 وغادي تمشي 2 مع 2 و2 مع 2 وغتبقى ليا شنو غيبقى ليا في النهاية؟ تبقى ليا 4 وتبقى ليا 3. إذا هادشي كيساوي 4 سور 3. دونك on passe à la suivante. Donc عندنا 12 12 fois 18 sur 48. إذا عندنا 12 فوا عندي 18 غنخليها 18 و 48 غنديرها هي 12 فوا 4 وغادي نختزل بار 12 وغادي تعطيني عاوتاني هادي 18 سور 4. الحقيقة خصنا نكتبوها ديال الديبي 9 فوا جوج وهادي جوج فوا جوج. إذا مشات الجوج مع الجوج وغتبقى ليا 9 سور 2. كارونتناف فوا 7 سور 35. هنا كنعرف هنايا هادو بجوج كيقسمهم 7. دونك هنايا اولا غنخلي 49 هي 7 في 7 ولكن غنخليها. عندنا هنا 7. هنا عندنا 5 فوا 7. مشات 7 مع 7 وغادي تبقى ليا 49 سور 5. وهاد لا فورم إريديكتيبل. عندنا 210 فوا 3 سور 140. هنا عندنا هادي غادي نقدروا نكتبوها 21 فوا 10 و 21 هي 7 فوا 3 فوا 10. إذن هادي نقدروا نكتبوها 7 في 3. 7 في 3 21 21 في 10.
هنا عندي 3. هاد 140 عاود غادي نكتبها هي 7 في 2 14 في 10. ودابا غادي نختزل بديك الشيء. اذا مشات 6 مع 6 7 مع 7 مشات 10 مع 10 وغتبقى ليا غتبقى ليا 3 جوج 3 الفوق وجوج. اذا 3 في 3 9 على جوج. وهاد لا فورم ايريديكتيبل ما نقدروا ما نزيدو. دونك بقات لينا لي دو زوطخ. دونك عندنا 16 sur 84 multiplié par 16. دونك هاد 84 شنو نقدروا نكتبوها؟ دونك غادي نكتبوها هي كما شفنا قبيله 42. هي 42 في جوج. اذا نشوفوا هي 21 في 4. اذا هذه اذا عندنا هنا 16 21 فوا 4. علاش 21 فوا 4؟ لان 16 هاد 16 الاخرى غادي نديرو هي 4 فوا 4. اذا غتمشي ل 4 مع ال 4 وغادي تبقى ليا هنا 21 و 4 فوا 16 اذا كتعطينا 64. اذا وهكذا ما عندنا ما نزيدو لان ال 21 لي ديفيزور ديالها مختلفين على ديال 64. عندنا 16 فوا 5 sur 48. إذا 16 عندنا 48 هي 16 فوا 3. إلا ضربنا 16 في 3 كتعطينا 48. إذا غادي نختزلو. دائما أنا كنحاول نختار الكتابة الضربية على حسب شنو عندي في البسط باش نختزل. وغادي تبقى ليا 5 sur 3. دونك فوالا بالنسبة لهاد ليكزيرسيس 8. غنمشيو ليكزيرسيس 9. هنا بطبيعة الحال هذا موضوع في الحقيقة سابق لأوانه ولكن ماشي مشكل. حنا درنا هادشي في السنوات الماضية. دونك هنا عندي لو ميم دينوميناتور. إذا مادام عندي لو ميم دينوميناتور إذا شنو غادي ندير؟ غادي نجمع البسط. إذا 7 إلا زدت عليها 9 غتعطيني 16. وهنا غناخد ديك المقام. ولكن هنا خرجت بواحد لا سامبليفيكاسيون لان غنقسم هنا على سير 8 وهنا غنقسم سير 8 غتعطيني 2 sur 1 و 2 sur 1 est égal à 2. لا ميم شوز هنا غناخد لو دينوميناتور حيت موحد. عندنا 9 زائد 7 زائد 7 كتعطينا 16. هنا عندي اون سامبليفيكاسيون بار 4. 16 divisé par 4 est égal à 4. 12 divisé par 4 est égal à 3. دونك وهكذا قلنا بيان سامبليفي ما نقدروش نزيدو نسامبليفي. هنا عندنا لا سوستراكسيون 13. اذا غناخدو المقام ثم 13 موان 9 est égal à 4. اذا ما نقدروش نزيدو لان ما كاينش يعني واحد لو ديفيزور كومان بين 14 بين 4 و 11. هنا غادي نجمعو كلشي على نفس لو دينوميناتور 5. عندنا 12 و 19 و 31. إلا زدنا عليها 9 كتعطينا 40. إذا 40 عندنا نقسمو هنايا سور 5 نقسمو هنا سور 5 غادي تعطينا هنا 8 سور 1 ونحذفو ال 1 حيت ال 1 من المحذوفات في الرياضيات فاش ما نحتاجوش. هنا عندنا لو دينوميناتور هو 2. 16 إلا نقصنا منها 5 كتعطينا 11. وهنا ما عندنا ما نزيدو لأن 11 و 2 ما كتشاركهم حتى حاجة. هنا عندنا لو دينوميناتور هو 22. 16 إلا نقصنا منها 5 كتعطينا 11. هنا كاين اون سامبليفيكاسيون دونك اون فا ديفيزي بار 11 لأن هذا ديفيزيبل بار 11 وهذا كذلك. إذن هنا غتعطينا 1 وهنا 2. هنا ما نقدروش نحيدو الواحد ماشي بحال هذا. دونك كنحيدو الواحد ديال لو دينوميناتور ماشي ديال لو نيميراتور. هنا غناخدو 5 كوم دينوميناتور وغادي نجمع 6 9. إذن ما عندي ما نختزل لأن هادو ما كتشاركهم حتى شي حاجة اللي غنختزل بها. ne sont pas divisibles par un même nombre. إذن غادي نمشيو لا ديرنيير اوبيراسيون. هنايا غادي نجمع ونقص. خصني نتبع بأن عندي هنا نقص. إذا 37 إلا زدت عليها 5 كتعطيني 42.
42 غنقص منها 15. إذن كتعطينا 27 sur 11. Donc, le 10e exercice, هادو ils ne sont pas réductibles, هادو غير insimplifiables. إذن غنمشيو l'exercice 10. L'exercice 10 donc fait un travail n'est pas simple, فيه ما يتخدم هذا. Donc عندنا قبيله في l'exercice 9 les dénominateurs sont réduits, يعني on a le même dénominateur. دابا لا، دابا عندنا 2 sur 5 moins 30 sur 75. ما عنديش لو ميم دينوميناتور. اذا شنو خصني ندير؟ خصني نوحد لو دينوميناتور يكون عندي بحال بحال. اذا هنا كنشوف بانه هاد 75 يملتيبل ديال 5. اذا هاد 75 مضاعف ديال 5. علاش؟ لان 75 إلا قسمناها على 5 كتعطينا 15، يعني 25 يعني أنني إلا ضربت دونك عندي 2 sur 5 إلا ضربت 15 في 5 في 15 غادي نلقى 75. دونك وبالتالي لأن الهدف ديالي هو يكون عندي لي ميم دينوميناتور. إذن هنا حصلت على 75 وهنا 75. إذن هنا خصني 15 في جوج كتعطي 30، وهنا عندي أصلا 30 على رخ. إذن النتيجة سي زيرو. إذن لاحظتوا العدد كيفاش كان في البداية ما يبانش بأنه هادو سي لا ميم شوز، هادو سي لا ميم شوز. دونك هنا العدد فاش كتوحد ليه المقام كتعرف حقيقته شحال كيسوى. العدد الكسري باش تعرف شحال كيسوى وتقارنو مع لي زوطر خصو يكون عنده المقام بحال بحال. فاش كيكون عندهم لي دينوميناتور مختلفين ما كتعرفوش شكون هو، كتعرفش قيمة العدد. إذا هنا مثلا غنشوفو لوبيراسيون سيفونت. عندنا 9 sur 32 بلس 7 sur 8. هنا كنشوف بأن 32 يملتيبل دو 8. إذا شنو غادي ندير؟ غادي نحتفظ بهاد 32 وهنا هذا خصنا نوصلو 32. إذا كيسكو جو في فيغ؟ غادي نملتيبلي هنا في 4 وهنا في 4. إلا ضربت هادي في 4 تعطيني 28 وهنا غتعطيني 32. إذا نجمع دابا البسوط لأن دابا تأهلت للمرحلة اللي شفنا في التمرين السعود أنني نجمع. إذا هنا شحال غتعطيني 37 sur 32. L'opération suivante 3 sur 2 plus 6 sur 4. إذا هنا كذلك كنشوف بأن 4 est un multiple de 2. c'est-à-dire أنني غنضرب هنا في 2 وهنا في 2 باش نلقى. إذا غتعطيني إلا ضربت هنا في 2 6 وهنا 4. إذا لقيت نفس لو نومبر ولكن هاد المرة غادي نجمع. إذا 6 plus 6 est égal à 12. 12 sur 4 عندنا il est réductible إذا par 4 ولا simplifiable. دونك غادي تعطينا 3 sur 1 c'est-à-dire 3. Donc l'opération suivante 5 sur 7 moins 5 sur 21. هنايا واش غادي نطبق حيت عندي لو ميم نوميراتور غنطبقها المقام؟ لا، خصنا دائما حنا الا بغينا نديرو دي زوبيراسيون كنوحدو المقامات سورتو بالنسبه للجمع والطرح. عندنا 29 est un multiple de 7، يعني الا ضربت هذا في 3 وهذا في 3 غنلقى هذا المقام هذا. اذا هنا 3 في 5 تعطينا 15، هذا في 3 21. عندنا هنا 5 sur 21. 15 moins 5 est égal à 10. 10 sur 21. هذه c'est une forme irréductible مابقى فيها ما يتختزل. عندنا 9 sur 4 plus 9 sur 28. كنشوف بأن 28 multiple de 4. إذا فاش غنضرب 4 نلقى 28 في 7. إذا هنا 28 غنضرب هنا في 7 غتعطيني 63 plus 9 sur 28. إذا إلا جمعنا غتعطينا 72 sur 28. دونك هنا فوالا دونك نتأكدو. دونك هنا 7 في 9 63 فوالا. هنا عندنا لا ديفيزيون بار
بار 4 هذا ديفيزي بار 4 وهذا ديفيزيبل بار 4 لأن 72 إلا قسمنا على جوج كتعطينا 36، 36 قسمنا على جوج كتعطينا 18، 28 إلا قسمنا على جوج كتعطينا 14، 14 بار 2 إيتيكالا 7. هنا وصلنا للفة ما عندنا ما نريديوي. دونك عندنا 21 سور 48 موان 1 سور 12. هنا كنشوف عاوتاني بأن 48 ملتيبل دو 12، إذا هذا غنحتفظ به 21 وهذا غنضرب هنا فوا 4 وهنا فوا 4 تعطيني هنا 4 وتعطيني هنا 48. غندير لا ديفيرونس اونتر لي نيميراتور غتعطينا 17 سور 48 وهذا إريديكتيبل ما عندنا ما نختزلو فيه. فوالا سي لا فان ديال هاد لاباج. دونك هادو سون دي زيكزارسيس تري امبورطون ديال لابليكاسيون. لا بروشين فوا اون فوا فوار لاباج سويفونت.